أحبائي المشاهدين، نرحبوا بكم في حلقة جديدة من برنامج أحرار. اليوم باش نتابع ونشاهدوا مع بعض شهادة لأخ يدعى حفيظ. حفيظ اختبر سلطان ومحبة الرب يسوع المسيح في حياته، وذلك إثر مشاهدته لفيلم السيد يسوع المسيح له كل المجد. في سن 13 تبدأ رحلة حفيظ مع الكحول، التدخين والمخدرات، ليجد نفسه بعد حوالي 2 مدمن على تلك الآفات. وبقية الشهادة نشوفوها مع بعضنا. هزو الفلاون كالحفيظ لا ريجيون بقايث كرغد كثمور ثاقيا الجيريا امتوليجين الجيريا كرغد حمل هاد عيشة حمل هاد خدمة لفغي عيني دمنا إلا قد خدمة والصبر غير متدمنا الحاجة إلا قد خدمة. يعني كراد كارتيا يوعرن مليح كارتيا قوى لا ديبوش ديس كارتيا تيسيت لا دروغ توكاردا دونك قلا جينو مشطوح كشمغ لا ديبوش هكيا حفظا الدخان حفظا الزطلا كنيس نقارغورنا لا دروغ حفظا تيسيت كان كنمزية لاج دو 13 في ديال الدخان لاج 14 سنة بديت تكيف لا دروغ لاج دو 15 16 بديت السا الشراب دونك كرا ديك الميليو يعوج مليح تخالط لي بار تخالط يا لي مكان كشما الحوايج والهنتارة نزاد كان كنيت دوك العمر مي سي توجور لا ميم شوز وفدلا رو كونترير شاك فوا نحفظ على الحوايج بلوس باسكو كنيس نما كويس الحوايج لا دروغنا الكول سكود مالا تكونسومي اون دوموند انكور بلوس دائما لا دوز الى قاتلين دوز بلو فورت عفت مزواروث بور ساتيسفير الديزير نينا دونك سكود مال رنو سكود مال تنادير في الحوايج تنادير دي نوفيل سونساسيون كونشتاكيا اكني دياك نامي لاج 22 ans زوجة سعد سكواس ابري سعد دريا مي مازالي توجور ميم ثرست في لا ريسبونسابيليتي سعد ثامطوط دريا مي مازال توجور كلا ديبوشنيا لاني دي كنتي كوار خدمة المشاكل كخام تمطوطي وتظلامات تحقارات باسكو تيلي غير لي كاباسيتي نو مورال 100% دونك ثوغالا بريسك دا مشكل كخام بديت تنادي هكا ثيكوال يكتميد البون سونس هكاكيا تنادي ايوا كنا استخرا يلا دروك سورتو يجيني مليح تنادي استخرا هكاكيا هاد ديسيدي غتذكرها كاين السعير الدخانات تذكرها كويس مي ميم با 24 اور هاد عاود غاد داوي كيف سي توجور لا ميم شوز عندها وزمير غير استخراج وغالغ بريزوني نس نتا تيحكمن ماشي كي تيحكم.
يقوس اللي قيمة حانوت باسكو لا فامينا كل كوميرسون قيمة حانوت يعدد جانوري السينغارا جامي ثولاق الحياتي يقويد ان كاسيت فيديو يعني تكتف تمشطح سقسات قوشوثنت ينايد الفيلم ستمازيغ ثوذرت سيدنا عيسى المسيح ينايد ليفرا مشطوح وقع ليفونجيل دو لوك نورمالمون نرجعو شفي غير مليح المهم ليفونجيل قعد يهضري داك شويه في المسيح ماشي طاس يا ربي 5 مينوت نقصر كان كيسافن شتا يروح يجيد لا كاسيت نيا يجيد لا كاسيت نيا قعد تدق سخام نزهات فيديو يمين زها لا كاسيت نيا حس ردي تعجبيد ثودرت سيدنا عيسى تعجبيد مليح ثودرتي تعجبني الهضوريس تعجبيد تيكلينس مي وفهم غير ذا شوث المسيح ولا خذن في كان العالي ذن في كسواني الحمالة كسواني الهنا مفهم غير الحوايج نظن ديس دار الوقت كنيا باسكو زري غير مالاني مسيحيين كثمورتنا غنغولاش باسكو كونيا كثمورتي دنكر يون فريد كاني قلاني نتواليا داين قسمه مزيد وزريعه لاني مسيحيين الجيري بون الفيلم منين نتنزيه شاك فوا كتمطوثي و تنزيه تيما داغن تنزيه الفيلم كاع سيدنا عيسى داين غادي يعجبناك سي سول فيلم وكاين عيواره دونك دابيتود وزمير هذا نزهغ فيلم بلوس دين فوا مي الفيلم سيدنا عيسى نزهغ شحال تيكال وعيا ديك السيمارن يدال وقتها كني واحد 3 4 نعمد 5 سنين هكا ابري وغالغ سليغ بلي كيلايون مسيحي لا ريجيون دي زدغا روح غورس قصر عيدس ناس مزما يدفك لا بيبل باسكو ديجا اللي خصنا عطس الحوايج يقهض المسيح اترافال الفيلم نيا تنادي في لا بيبل فغي غادغرا ايني قلان قلا بيب يقويد لا بيبل دغا سميت يقول لا بيبل اللي حانوت قرات هكا كاع اون فوا كنا نتكيف لا دروك جيتي توكسيكومان اون فوا اللي تكيف سوغارو كفوسي ودير لا بيبني قارغ جو me souviens pas نيوا فيرسيون قارغ قلا بيبل الحاجات نايد الحاجات داخلي وكاكيت نايد سنسا كارونيا بس نسخ قص نيار الساقور عاود صافي ثورا 6 7 قص نيار السور عاود نوذا في لا دروغ تكيفا يعني يسوهمن سنا غنشتاقي 10 تسعة ليكسبيريونس غنشتاقي لا لا كوتيمونس نيا لعب دائما باش سيتيخر الحاجه تبعيتيد مانيك خدمه ربي ذيا تاخر غاس ودحوس على ميم بايلون فيني ابري ما كند الحاجه لا عمرو تسينا تفك نيتواياج تفك كاريمون الكورينو نشتاقي سي ضربتي خدم نديا ماشي حساد ولا المهم ما نسين غير هكا ذا شو المسيح مليح وفهم على ذا شو ثمية الساقيا سي روحي قصني دي هضرن تخري ونشتاقيا وغسوال ربي ثاني المالي بيري باسكو ربي قارك ما الا كنا ربي ذي اللي تسيدت تسوان ذي اللي ان حرركم الابن فبالحقيقه انتم احرار دونك ربي يزمر بعد فكا ان كونساي يا كوي لي جاني قلان قل حبساكي باسكو ستي بريزون يقعرن فريمون ثوار تساوي مم الحوايج نديري تساوي لي كريم تساوي وين نديريا يا دي جون في المونك لا دروغ نغاني مولا نسن بور 200 دينار خدم دي غاز داخل كخامي وكنا ديال 1 غرام نا 2 غرام نزطلا دونك جو كونساي تو لي جوني قلان الحفسه كوزميانا راستخرن باسينا بليك ربي يحمليكم
لكي لو مسلك يزمرني كل شيء هينو مون زمير راه نكوني نتا يزمراس ايني غادي تباني نكوني يعار غورسي سهل باسكو نتا يغدي خلقن نتا يخلقن ولا وناك يقضي من ديكنا نتا زمانه ذي عاود هذا يخدم ولا وني جديد ديكنا زمانه ذي يبدل مام غي يصير هذا يصير كل شيء ديكنا تير هذا جديد دونك جو كونساي كل جاني واحد من زميرات دفغن جو لي كونساي تروح ليسوع المسيح. غاديني سمينو من المسيح مولانا لونتوراجنا ويدي غي السنن وقفينا راه خاطر السن راه داش المسيح ونمنا راه المسيح قضن لم يقهرن لم يغتمناسين سلموث سيان مما غاد سي صورديين باسكو لاك كشوماج سيان غاد سي صورديين ننكر الايماننا سيانك أمشارا كسن أغد كسن الإيماني هلا غيرنا رقمنا بغانا غانا ذا نضامرنا مي ربي فكايا حتى زمرتي سي نطف سي نكمل تيكليا طربي يهضرات ديجا يسعى الماء قارك تعدي مكتاق الدونيث متقوى الثرى كغلفها الدونيث دونك نختار نتبع ربي يقلان كل شيء قريفا سنيس ولا نتبع مولانا خاطر ذا الشيء زمان خدمني مولانا ذي مولانا تنفارك الساقيا نثني غدي ربي نكتمزيا مو زمان راه كنتو درت اللفذا يغدي فكا ربي اترافير ميس يسوع المسيح. نعرف داكيك القاهرة شحال نكونو هنا تقلن دينا شحال دابا داكيك تروحو سي مولاني وشغل تفاد سيمطا ونسينا سينا كنت داي سبعدنا في بريداكيا من كناس نكواكيو في الهنانينو قرا قوال سيدي ربي انك اني نروح نفد ماكيسنو تيدار شحال يحريشن سيدي قد نعاش خاطر لو كان تبعي مولان سيدي ربي تموت قبيله راه وغادي تبع راه بالسيف مي سما تبع سيدي ربي انت راك ديالني مولانيك خاطر مولانك تسليكنا راه مي سيدي ربي نتيك تاكن تو دارت دايم تيك تاكن لهنا تيك تاكن السعفو. نبغى ساكا نونكوراجي كرا كون يدي تعدين جرب في وكن هادي ريزيستيا وانا ربي قارك ريزيستيو ديابلي الفيرا لوان دوفو خاطر يورا بليك انتسوا طونتيك الدوني ثاقيا انتسوا تجرب يوكن اني زديك وين جهد دونك بعديني كرا كوني لانقل وقاتي صعب نساقيا امن بليك ربي ثاني ذيك بليك ربو كي تجاورا اكني دينا قل مزمور داود ناس كرا كوني شفيغ اللي ذا قشيش الساقا قلين دمغا لا عمري ولا غا حقي جات ربي دونك ما الا عمذاني يتبع الحق ربي كيل سوا سير قوليس بليك ربي وثيتشا جوارا بعدينا كي كرا كوني تعدين بجرب الوقت ثاقي غادي تفك سيدي ربي خاطر انت كناسي كنتو دار بعدينا كي لونك توحقرن راح نتا سيدي ربي غير ستفهمت الفرح غير ستفهمت الهنا انا كنت تفكر الدنيا سيدي ربي تاكيتيد غاسا كي نعاش ديك القهر نعاش قليما ناس نعاش ديك طاس الحوايج جيريت نتقلي خصاص كلش ومعنا نسل هنا سيدي ربي ولا شو زمان هذا تيكس اكنيك قال سيدنا عيسى قوليس اكني قبلنا كون قبلنا ولا تكون ويا هسا كاع غاسو قبلنا نوثني نزرى بلي ماشي سلفغين سن نزرى بلي دا عداوك خدمنا ياكيا نزرى بلي هنا حملنا سقوله ونسن ومعنا عداوك خدمنا يكبغانا دي فارق ياكيا تبع دينا وين يدفنا ثقيله دي توسلك كي دينا سيدنا عيسى المسيح.
آمين تقول الكلمة في لوقا 1:37 لأنه ليس شيء غير ممكن عند الله. رأينا من خلال شهادة الأخ حفيظ كيف أنه في سن مبكرة خلال سن المراهقة يسقط في دوامة الخطيئة حتى أنه ينقطع عن الدراسة ليجد نفسه يتردد على الحانات وأماكن الرذيلة والفسق. يذكر حفيظ في شهادته بأنه وجد نفسه مقيد بحبال الخطية، وجد نفسه داخل دائرة لا مخرج منها، ويتواصل نسق حياة حفيظ على هذا المنوال حتى بعد زواجه وإنجابه لبنت. حاول حفيظ في العديد من المرات أنه يتوقف عن تعاطي المخدرات، أنه يتوقف عن التدخين، أنه يقطع مع الخطيئة لكن دون جدوى. حفيظ يجد نفسه حتى بعد زواجه يعيش في دوامة لا مخرج منها. أحبائي المشاهدين، رأينا من خلال شهادة حفيظ بأن الله قادر أنه يصنع عجائب، أن الله لا يعسر عليه أمر. فكما توقف حفيظ عن تعاطي المخدرات، فكما توقف حفيظ أيضا عن تناول الكحول وعن التدخين وعن التردد عن أماكن الفسق والرذيلة، الله قادر اليوم أنه يخرجك بنفس الطريقة التي أخرج بها حفيظ من حالة التي كان يعيش فيها. فقط أطلب الرب من كل قلبك، قل يا رب تعال في هذا الوقت، تعال بالحق انتشلني من الدوامة التي أعيش فيها. إلهنا هو إله معجزات، إلهنا قادر أنه ينتشلك من حالة اليأس ممكن اللي أنت تمر بها نتيجة الظروف الصعبة اللي أنت تعيش فيها. أحبائي المشاهدين، في الحلقة القادمة من برنامج أحرار سنتابع ونشاهد معا شهادة لأخت تدعى مليكة. نشكركم على حسن انتباهكم وعلى متابعتكم لهذا البرنامج، ونستودعكم في حفظ الله وأمانه، وإلى الحلقة القادمة من برنامج أحرار.